الفنان أحمد سعد اتعرض الفترة الأخيرة لحادث كبير جدا جدا، والحادث ده كان فعلا كبير لدرجة إن العربية زي ما انتم شايفين اتحطمت تماما من قدام. فتواصل معاه المذيع عمرو أديب وكان بيسأله بيقول له احكي لنا الحادثة دي حصلت ازاي واحكي لنا التفاصيل. فبيقول له أنا من 3 شهور وأنا نفسي أشتري عربية جديدة. فبالفعل لقيت عربية عجبتني جدا وكنت عايزة أشتريها، فقلت قبل ما أشتريها أجربها الأول. ما كنتش لسه نقلت الملكية ولا اشتريتها ولا أي حاجة، أنا قلت بس أجربها أشوفها. المهم ركبت العربية وكان معايا زوجتي وأولادي. فأنا ماشي بيها لقيت عربية ربع نقل ماشية بسرعة قوية جدا، فأنا جاي بحوت لقيتها جاية بسرعة كبيرة قوي وراحت خبطاني. فأنا كل اللي فكرت فيه إن أنا كنت فعلا خايف بس على زوجتي وأولادي إن هم يحصل لهم حاجة. فبيقول الحمد لله إن احنا طلعنا سلام، أنا وزوجتي وأولادي الحمد لله بخير. العربية بس هي اللي حطمت زي ما انت شايف. فبيقول له انا يعني الفكره او شايف اللي حصل ده حصل بسبب الحسد، وان هو العين جت في العربيه، بس الحمد لله ان هي جت في العربيه ما جاتش فينا. وبيقول انا يعني حتى ما اشتريتهاش، يعني مثلا لو هتحسد كنت هتحسد بعد حتى ما اشتريها، كان بيهزر يعني. بيقول حتى بعد ما اشتريها كان لسه حتى ما اشتريتهاش. وقال لعمرو اديب من الحاجات اللي ضايقتني جدا ان في بعض المتابعين ليا قعدوا يكتبوا يقولوا ان انا اللي حصل لي ده بسبب ان انا رجعت من الحج وكنت ناوي التوبه وان انا رجعت اغني والحاجات دي كلها، فكان ده سبب الخبطه يعني. فدي حاجات من الحاجات اللي ضايقتني، وكان في تعليقات فعلا ضايقتني جدا. وبرده كان في تعليقات كويسه بيقول على الناحيه التانية الناس كانت بتطمن عليا وكل حاجه. فقال الحاجات اللي هي ضايقتني الناس اللي هي شافت الموضوع ان هو ليه علاقه بفكره ان انا كنت ناوي التوبه وبعد كده حصل موضوع الحادثة. بس قال الحمد لله ان احنا بس زوجتي واولادي وان احنا كلنا بخير الحمد لله، وطلعنا من الحادثة سالمين الحمد لله.